هذا مظلوم اعلاميا. شوف شوف بعد شو تريد مني؟ انا شتوف وقعت. 160 نوع قابلات للزياده. اليوم اني بشوارع الكسرة راح اشوفكم شاب يبيع المقبلات بطريقة مختلفة وبسعر بعد اغرب. احمد، المقبلات مالتك صيتها وصل من الكسرة للصين، شنو الموضوع؟ انا الناس تسوي 10 انواع، 15 نوع، انا اعبر لك ال 160 نوع. حمص بطحينه، هاي باذنجانيه، هاي معكرونيه سباكيتي. شوف هذا سباكيتي، هذا طين، لهانه حلوة حمراء، لهانه حامض حلو. شوفوا التبوله سيوفي، شوفوا التبوله هاي مثيرة الجدل، هاي سلطة ذره، هاي رمانيه، هاي فواكه، هاي توصل للبصره وما تخلص الصينية. تعال تعال، هيك بالناصريه عندنا الكرم، المندي هيك والله. مكبر. نعم. هاي سلطة فول. زين. تعال، هذا البيروتي، هذا شو هذا مظلوم اعلاميا. شوف شوف. الله الله الله، هسه الصينية ايش قد سعرها؟ هاي ايش قد سعرها؟ الكيلو على الكيلو. ها، على الكيلو ايش قد سعر؟ الكيلو ب5. بالك احنا بس المندي نذبه هيك؟ لعد. تعال يمي. يلا. هذا شوفه. الله. هذا الله. المنتوش الله. والفنتوش. صارت هذا مندي. جوز ولوز وفستق وبندق. إيه. وهاي توست، هذا شوفه. الله. هيش اعطيك يا الزبون. وكل لها عشيره هاي الصينية. مو بس صينية اعطيهم. والله لو يردون ام العراوي اما اسويها. زين، عنوانك وين؟ عنوانك وين؟ عنواننا الكسره، الشارع العام مالت الكسرة، قص ابو حنين، انا خلف القص مباشرة، فرع جامع عباس التميمي.